يبوي هف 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 هفي. يا اخي طاحت ايديه. بويا راح تخرب بعد. وكم بويا، بس لا ارجع بينا الوقت نفس قبل. شكو؟ نرجع على الحطبات والنار. اوه ظل يتبكبك. يا يلا. ابوي. يلا وين هي؟ بويا؟ جبت لكم اليوم سحور. ايه. تعرفون تشوون بويا؟ عليك بويا، انت بس نام، ما لك علاقة بويا. ها. والله العظيم. بوي احنا نشويهن. انت تشوون تعرفون؟ شوي. بس شيء شنو ومسي شوي. على عشاء شنيكم. يلا يلا، احنا على ما نشعل لك النار. بسم الله الرحمن يلا الرحيم. حرك روحك، انت ما فهمت. والله فيك راح شيء. يلا شيء شيء. يلا يلا بويا، اعطيها مجال، اعطيها مجال. شوف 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 شوف. يلا بوي. يلا. حتى الفحم زغران. لا تهفي، لا تهفي. يلا اي هي. شيء شوي. شيء شيء شديدة وهاي يلا متبنها. مع الاسف ابوك خبره، ابوك خبره. ما حد يتبلك. شنو شو هاي ماعت. ضياء ضياء. ابويا دقيقة، شو حاطط اثنين؟ بويا راح يصير كل شيء، حرب وقصف واقتصاد. على يا الاقل ابويا شو الاقتصاد، صدق الأكل كذي. هسه وبعدين الاقتصاد. يلا ابوي ضياء رسل. شيء شوي شيء شيء. ايه على شديدة. صدق ابويا شيء شوي. يلا يلا، هاي ولا يهمك. ما تحتاج جوز كم واحد يشيش. لا ما يحتاج، ما يحتاج، ما يحتاج. ودعتك ما يحتاج، بس باع حال الوذره، باع لها كبر. شوف. على شديدك ضياء. شوي. يلا يلا، صدق خبره. خلي على النار. خب ابويا راح. يلا حط حط حط. يلا. حط قبل على النار ابوي. وانا حط هفي. حط قبل، حط قبل، حط حط. والله يا حط ابوي، حط. تنبصر ابويا. وانا جعت. شوف ساعة جعت. شو بساعة جيت؟ شنو حق البصل شو؟ شلون شلون؟ شديدك ضياء. طماطم شو ابويا؟ ده حطها وين البصل، حطها وين البصل ابوي. ابوي قصصها. طيح قالي الا شوية. العفو ابويا. ها شوف لي اياه. بسم الله. ايه ابويا بس هاي بيتك وروح نام. شنو نام؟ يمي. معقولة؟ ارتاح. ابويا بس ارتاح، ما لك علاقة. ابوي احنا ولدك نرفع راسك ان شاء الله. انت شفتني شو وان شاء الله من يستوى نقعدك. انت مو زين عليك السهر ابويا. ابوي راح اغسل وجهك. يلا روح روح. يلا. روح. يلا. روح. ما عندك منوم تحط له؟ ها؟ منوم منوم ما عندك تخلينه؟ لا يابا هسه هو ينام، ايش بيك تعبان؟ يعني ينام؟ ينام تعبان اليوم، ايش بيك؟ اخوي اخوي اريدك تطاوقه، شلون من طاوقه هور هرميز. هور هرميز؟ اي اخوي. تتدلل. اريدك حاسه الشم السدى علي، كل من ينام ما يشتمها. راح اخليه ما يصحى. عاش ايدك. اوكي نكمل هو يلا يجي. عاش ايدك، شلون هو كان يسويها بينا؟ احنا من نسوي بيه؟ من يسوي له اكله يخلينا ننام يلا ياكل. ايه. انا عليك يلا. ايه شوي شوي ولك ضياء ذن استوى شنهن. قلبن قلبن ضياء قلبن. حمصن حبيبي حمصن. يلا قلبن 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 يلا. يلا يلا عدل الشياشه ضياء، شغلة الطويلة هاي. عافية ابوي عافية. يلا ابوي انا راح انام. خذ راحتك. يلا يلا. خذ راحتك. خذ راحتك ابوي مالك. طيب بس شوية هو وخر عنك. ما شاء الله صاير اسطولك وش عرضك اقول. يا ابوي يلا. من جدك من جدك. من جدك. طبعا غير طالعين هيبة. قدام التكه اعلى لسان تعذرني. هيا صايرين مالك. اخ ابوي. ولك شنو انا مبرد. يلا. صار لي 3 ساعات بس هب. وكم بويه. سديت خشمي حتى ما اشتم الريحة. فدير بالكم عليهن. ها يا ابوي سد خشمك. شلون هور هرمز سدو. هور هرمز. ولك ما اجي بعده. ولك مو هور. يا الاثول مضيق هرمز. اوه. ايه. مضيق هرمز. يلا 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 ودعناكم. راح نسدها عليك احنا الليلة. يا نام نومة العوافي نام. يلا ضياء ما استوى؟ حطي حطي حطي. يا اخو ما اشتهى. ما اشتهى. والله يعبر علي. هذا عود شوي قلبه. اوه استوى واجد كلمته. ولك عاشت ايدك ضياء. يلا اخوي يلا. راح يصح نساق واحنا بعدنا. يلا ضياء يلا. شلونكم؟ ايش قاعدك؟ ولك انا شميت الريحة وياكم. يا ريحه. خفت وجهك لا تظل تمطق، لا قاعد ابوي. تعال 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 ها. ها ها، هفي هفي هفي، يلا هفي هفي بدون حكي، ما اريد حكي. يلا ها ضياء بشر. ما بقى شيء، ما بقى شيء. تعبت انا ضياء، وجهي احترق. ضياء ما طبعا لا ابوك. شطي. واحدة واحدة، حظك حظك. كلنا بعد ما نسوي معاون. خبر انت منطق ضياء. ولا صوتك يجيب التايك. جرها يلا. افتح حلقك، هذا جر شيء شوي. طيب. بس شوي عافية. ولا تهفي. اجل كم ناكل عن ابوي. بس ما لك شو. هف هف بس. هف هف قصدي. بس هف انت ما عليك. انت هم تشارك ويانا، ما لك علاقة. هف هف. يعني ما في جريمة. عافية، لا لا جريمة، تاكل حالك من حالك. ما تفتح. ابوي اكل ولا ما تفتح الصمون. افو عليك ابوي تفتح اكل ولا الصمون. تفتح الصمون. اقعد انت هنا، اقعد زرزور، اقعد. ابوي ما كذب من سماك زرزور، يعرفك زرزور، بالليل طالع بالنهار طالع. هسه هاي امك. اللي انا كبير. لا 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 لا، هذا بالنص. هذا بعده. لا مستو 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 مستو. بس هذا تريده؟ جمال ولد. صوت ماله، صوت ماله. طماطم؟ لك بعد ليه بعد ليه؟ ايه ايه لا تطلع صوت. واحد واثنين. لا ان شاء الله عندنا. هذا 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 شنو يا ضياء؟ بس لك نص ها. لا تقدر تضحك. شغال شيء شباب. عوف هذا خطير الزنبور. بعد واحد. هو خاطرين غلطين. ليش اثنين؟ ليش اثنين ضياء؟ صار لي ساعتين. صوت مالي. صوتي. ابوي هل نسيت اخوي لا يقعد. ابوك نومنا نوم وين؟ ما يقعد من عندها الا باكر. حبنوم. يلا يلا طول طول. بس اصبر لك. يلا ضياء يلا. تعال الصمونه. زنبور هذا شيشة واحدة. هذا ظل له شيش. اجر هذا. يلا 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 حبيبي زنبور. هذا الشيش بقى الك. خوش؟ بس ستوى بس ستوى. وذين الصمونات. وهذا بصل. وهاي لك بالعافية عليك. اكله وتروح تنام. يلا خوش؟ يلا مو ضل قاعد. ايه خوش خوش. وش عندك؟ وين راحن؟ ابوي انت ايش قاعدك؟ شنو ايش قاعدني؟ كلك التكه وين راحت؟ ابوي ضياء مش قالوا لي تشحربونا ونام. قالوا هذا شيء شلك. شنو لك الزحريت؟ شنو نميت؟ ولك ابوي التكه وين راحت؟ ابوي كلام بس ضياء. اخ يا ابوي حتى الطماطم ماخذيها. ولا تريد تاكل انت مو؟ اي ابوي. ولك زنبور يومية سالفته، يومية طرقاعه. شلون بالله شوف هاي الشو مالتهم. طيب قبل هاي وجهي والله قبل والله. ويضحك علي. ها يلا روح نام. يلا. وين ما سحرت؟ لا. كان معطيني شيء بصل المن. ما تريد بصل مو؟ ما قم قم قم، يلا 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 يلا. لك الله لا يعطيهم، اي والله. ولك ماكو يصير قاعة، كل واحد كرشه 24 ساعة ياكلون. الله لا حد والله. ولك شنو؟ هربت من هنا من هنا، هاي تروح طيحه فدوه يا يابا، ناسين هالجماعة ما يدرون بيها، بس والله طيبة، اشتي لك والله. ظلت بس التتبيله، نرجع النوم احسن لنا. يلا.